معاكم. وصلنا مليون، وصلنا مليون مشترك، يعطيكم العافية. تأخرنا عليكم بالحفلة، لكن عشان مين؟ عشان يويو. يويو ما له دخل، بس يلا نروح نسوي اليوم ان شاء الله حفلة المليون مشترك. شكرا لكم. شوفوا يا جماعة، جهزنا الحين وشو؟ ملابس سباحة. والله هذا ناشب لها الحين هنا يا جماعة. راح نسبح اليوم بما انها وناسة اليوم. هذا حقك انت ولا حق توتو؟ اختاري. يا ولد انت اسكت يا نوس، اسكت. لا لا يا متهاوشت وياه. لا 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 كذا، لا كذا، لا. حفلة المليون. شوفوا يا جماعة، جايبين آلة ايس كريم، راح نحط اللولو توتو ايس كريم. طيب دقيقة، تبين mix ولا لا؟ اعطيه، احط لك فانيليا شوي، فانيليا شوي. شوف خليهم يشوفون اول شيء، خليهم يشوفون يا حبيبتي. يلا حطي بس فانيليا. شوفوا يا جماعة، حطي هنا يمين يمين يمين. لا ايوه حلو. شوفوا يا جماعة، أو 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 حطيت لها شوي عشان ما تعدم نفسها. توت تبين؟ تبغى سامة؟ تبين؟ لا ما في مع سامة. حط لك، لا اصبري هذا ما جاهز. توت، شوفوا التوت، شوفوا يا جماعة، خلينا نجرب التوت. توت لولو اصبري. لا يقول ما فيه، يقول ما فيه، يقول للحين يتجمد. هذا اتوقع ان لبسك انت يا لول، لبسك انت، لبس توتو هذا هو. تعالي توتو، تعالي توتو، البسي هذا. يا روحي البسي بسرعة بسرعة، وانتي روحي البسي لبس السباحة هذا. وطبعا انا جايب يا جماعة اغراض حقات يعني مسبح، مثل جاكيت شايفينه، ومثل الجاكيت البرتقالي، ومثل ايش جايب في شيء جايبه، هذا حق يويو جايبه، وهذا حق النوسي جايبهم لهم. وهذه الاشياء دقيقة، شوفوا هذا الشيء، هذه بطة وهذا جاكيت. أنا صدقوني على بالي اني اخذ ثنتين من البطات، لكن اتوقع اني خطيت وجبت بس واحدة، لازم نروح نعبيها. اخيرا خلصنا من تعبئة الاسفنجات هذه، طبعا هذيك طلعت صغيرة على المطبخ عشان كذا ما عباها. فلولو جاهزة، النوسي جاهز. امسكي هذه اصبري. شوفوا شوفوا ايش قاعدين يسوون. طابين. لا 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 ترشين علي، لا ترشين علي، لا لا توتو، لا لا يا حبيبتي لا. شوفوا، لا لا انس انس ايش قاعد تسوي انت؟ شوفوا شوفوا يلعبون ومبسوطين ما شاء الله تبارك الله. شوفوا النافوره هذه، تروشي تحتها، تروشي تحتها توتو. لا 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 ترشين علي يا حبيبتي، لا ترشون علي، لا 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 ترشون علي. هذا حفاظته طاحت والسروال طاح يا حبيبي، شوي شوي. لا لا توتو تعورين رجولك. ها تعالي اطبينا انت الحين، لانه بيجي الحين شيء مرة حلو. شوفوا ما شاء الله تبارك الله مبسوطين. هذا اهم شيء مستمتع، اهم شيء مستمتع يا يويو. لا لا يويو يويو ايش قاعد تسوي انت؟ بتنام في المسبح انت؟ خلاص خلاص يلا يلا طلعنا خلاص، يلا يلا. والله ذولا شكلهم هسترين. بعد شوي نسبح انا وياك. شوفوا يا جماعة، طبعا طلعنا من الغرفة اللي قبل شوي اللي هي هذه، هنا على يسار على طول نافورة، مكان حلو. شوفوا شوف شوف شو مسوي يا ماما، حاطه ملابسهم هنا شايفين؟ لا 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 المسبح ما هو هنا، المسبح ما هو هنا، هناك هناك يا ولد، المسبح هناك. والله يا النوسي بيسبح الحالة هنا. شوف يا انس سبح وين؟ سبح هنا انس. والله النوسي ما هو بصاحي. شوفوا هذه جلسه خارجية، هذه ما ادري كيف جت هنا بالغلط، تحدي لولو توتو. هذه مرجعها لحالها، لا تستعجلين اصبري. شوفوا هذه نافورة، طبعا في جلسات فوق، صدقون ما رحت هناك فوق للحين. شوفوا هذا مكان، اصبري بسم الله طحتي. ولا طاحت لولو. لولو شوي شوي يا حبيبتي، اصبري خليني اوريهم المكان اللي فوق، خليني اوريهم. هذه جلسه بسيطة، هنا المطبخ. نطلع هنا. شوفوا السلم هذا، والله السلم كأنه خطير. شايفين يا جماعة؟ تعالي عندي، تعالي بس انتبهي شوي شوي. ها والله مرة قوي ترى. بسم الله. شوفوا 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 يا جماعة، بسم الله. انتبهي انت انتبهي. هاتي هاتي هذه هاتي هذه هاتي هاتي. شوفوا جالسة يا جماعة هنا، ما شاء الله تبارك الله. شوفوا شوفوا توتو هذه جالسة هنا، والله ما شاء الله مرة ظل. شوفوا الشجرة. يلا انزل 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 انزل. تخوف صح؟ تخوف. شوفوا كيف. يلا انزل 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 بس، ابوك ليش يضرب عليك بس. يلا ها، بسم الله. والله اني بغيت اطيح. يلا يلا يلا، انتبهوا انتبهوا انتبهوا. بسم الله بسم الله بسم الله. الحمد لله خلصنا. الحين اوريكم جهة المسبح. اصبروا اصبروا، لازم نوريهم وش اسمه. تعالوا الدجاج، لازم نوريهم الدجاج والحمام. تعالوا، نسيت اوريكم. احنا رجعنا مع الدرج هذا، لكن هذا الحمام والدجاج. شوفوا، مريت من عند الديك وقام يصيح يصورنا. ها هنا ديك حج الحمام، حمام خوط. هنا لهم عش، تشوفون هذا الدجاج مع الحمام. يا سلام ما شاء الله. لا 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 لا، خلاص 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 يا ديك، خلاص ما راح اجيك ما راح اجيك. هذه خايفة. هجينا هجينا، هذا يضحك. يلا يلا مشينا مشينا. يلا نروح نشوف الحين يا جماعة. شوفوا البنات وين رايحات. البنات على طول راحن للمسبح. تشوفون نطلع من هنا نختصر حنا. تعالي تعالي لولو تعالي. شوفوا شوفوا، ها يا بابا، ها والله يا توتو انت وراسك، انت شو مربطه على راسك. تعالي تعالي انت، تعالي تعالي خليني اوريهم. تعالي توتو، ما في الا مسبح هذا. تعالي، تبي تروحي النافوره انت؟ خلاص اوديك النافوره. يلا تعالي. هذه النطيطه للاسف مشقوقه. اول ما دخلنا فرحنا فيها بس طلعت مشقوقه. شوفوا، وهذه مراجيح على الاشجار، شايفين؟ والله هذه مرة حلوة. ظهر عصر ظل ما شاء الله. ها انت ايش فيك مرة حرانه انت؟ يلا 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 يلا، ها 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 يلا. شوف شوف توتو توتو، هذا مسبح توتو. توتو طبت في المسبح حقها. توتو ايوه يا توتو. يلا مشينا نقول انك نسبح حقنا. يلا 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 يلا. شوفوا يا جماعة من لقيت عندهم، تسبحين معهم. ها ها يا غشاش. خلاص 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 يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد، هذا مبسوط الولد ما شاء الله تبارك. انت خليك هنا توتو، توتو خايفة. يلا مشينا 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 نسبح، مشينا مشينا نسبح، مشينا مشينا. لولو تزيد توتو. يا سلام، هنا الصغير. اول واحد عشان تستكشف لكم المكان. واو المسبح مرة المويه تبعه. اي والله. تعال نوشي تعال، انت فوق ركبتي تعال. يلا امسكك يلا. ها وصلت؟ اي وصلت. وصلتي؟ ايوه توتو. يلا وصلتي توتو. طبينا في المسبح.